السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبت لكم واحد الموديل زوين بزاف اللي فصلنا في الفيديو السابق. آه لي كاب ساهل وزوين. ما فيش بزاف ديال الخياطه. هذا الوراء ديال الكاب كيجي زوين، وهذا لا بغيتي كيجي القب فوق الراس. هنايا هاد الصورة هادي ديال الامام كيجي على هاد الشكل هذا، كيجي دائري، كيجي روعة، كيجي في هاد الشكل زوين. تبعوا غير الطريقة اللي غنعطيكم. هذا هو الثوب اللي فصلنا في الفيديو السابق. ودابا ان شاء الله غادي نبداو باش نخيطوه. ودابا غادي نقولوا بسم الله. اول حاجه كنحيدو التبطين والقب ترجعوا عاد نخيطوه. اول حاجه دابا كنبداو كنخيطو الدوره كامله ديال الكاب على هاد الشكل هذا. كنتنيو التنيه الاولى وكنتنيو التنيه الثانيه بهذا الشكل هذا، كتجي ساهله. ودابا كنبقاو كندورو السنتيم ديالنا الخياطه. حاولوا تقادوا الثوب مزيان على هذا الشكل هذا. غادي نخيطو. في الدوره دائما كنحاولوا كنشدو عن بعد شويه بهذا الشكل هذا، وكنجبدو تحتاني شويه واحد 2 ملم باش كتجيكم الدوره ساهله. اليد ديالكم كتشدوها كتقادو بها وكتجبدو شويه واحد 2 ملم بالثوب التحتاني باش كتجيك الدوره ساهله. اي دوره بغيتو تخدمو كتخدموها على هذا الشكل هذا. خصكم تنيو بهذا الشكل هذا وما توقفوش. ما توقفوش قريب التنيات اللي كنتنيو. حاولوا توقفوا الابره تبقى لكم 3 سنتيم باش دائما كتمشي لكم الدوره مزيانه. كتنيو بهذا الشكل هذا، كتحاولوا تقادوا الثوب ديالكم مزيان وكتخيطوا على هذا الشكل هذا. كيجي زوين بزاف. كيجي هذا الكاب اللي بغيتي كبير كتزيدي 5 سنتيم على لابار اللي عطيتكم في الفيديو السابق. بغيتو ديرو 40، بغيتو ديرو 140 ولا 150 ديال الثوب، عاد كنديرو 40 سنتيم ديال القب. 40 سنتيم على حسب باش كيجيكم. يمكن لكم ديرو فوق راسكم. هذا اللي درت. يمكن لك ديري القب فوق راسك كيجي زوين بزاف. في اللبسه ديالو كتجي زوينه. كنستمروا بهذه الطريقه هذه، نشدو سنتيم ديالنا د الخياطه وكندورو معاه كامل. تبعوا غير الطريقه د الخياطه ساهل، ما فيش الخياطه بزاف. غير كدورو مع الكاب كامل الدوره، فيه غير الدوره وفيه الفتيحه القداميه وفيه القب. يمكن لكم هاد التكفيفه اللي كنكفف دابا انا الدوره ديال لي كاب، يمكن لكم تزينوها لا بغيتو. يمكن لكم ديروا لها الشبكه، يمكن لكم ديروا لها شي سينتا في الكحل. ممكن يجي دائري كامل وتجي عنده الزواقه
دايره به كامل. ممكن تلقى حتى هو ديرولو شي سينتا في الكحل. ممكن ديرو على هاد الشكل هذا سامبل. كتستمروا بهذا الشكل هذا، تقادو الثوب مزيان، كتستمروا تخيطوه على هذا الشكل هذا. تبعوا غير الطريقه كيجي زوين ساهل في الخياطه ديالو، ما كاينش شي حاجه صعيبه فيه. كدوري سنتيم الثانيه الاولى والثانيه، ودوري سنتيم الخياطه على هذا الشكل هذا. هاد الموديلات تقدروا تلقاوهم في مدينه صويره بالمغرب. هاد البياسات كيجيو زوينين بزاف ديال البازار. ودابا ساليت الدوره كامله ديال الكاب على هاد الشكل هذا. كتحاولوا تتبعوا الطريقه اللي عطيتكم، كتجي الطريقه سهله. ودابا غادي نمشيو لفتيحه صغيره. اول حاجه كنشدو التبطين ديالنا على هذا الشكل هذا، كنمشيو نشوفو الظهر ديال البياسه. ما كنحطهاش على الظهر، كنحاول نحطو لتحت بهذه الطريقه هذه، يعني كيكون الوجه هو التحتاني بهذا الشكل هذا. الوجه كيكون هو التحتاني والفوق كيكون الظهر ديال البياسه. ودابا كنخيط هاد الفتيحه بهذا الشكل هذا. كتشدي سنتيم الخياطه، كتوصلي للقنت، كتوقفي الابره، عاد كدوري على هاد الشكل هذا وكتطلعي سنتيم الخياطه. هذه الخياطه الاولى اللي كنخيطو ديال التبطين، كيجي على هاد الشكل هذا. بعد ما ساليتو من الخياطه، دابا غادي ندير في الوسط واحد تقطيعه صغيره على هاد الشكل هذا، وحده في الجنب. ودابا غادي نحاول بهذا الشكل هذا نخدم واحد الخياطه رقيقه في الجنب. كتحاولوا تقادوا الثوب مزيان، كتمشيو في الحاشيه ديال الثوب بهذا الشكل هذا، كتوقفوا الابره. هذه الخياطه الثانيه ديال التبطين، كتوقفوا الابره وكتحاولوا تقادوا مزيان، تقادوا الثوب على هذا الشكل هذا باش كتجي الفتيحه مزيانه. ودابا ساليت الخياطه الثانيه، كتجي على هذا الشكل هذا. ودابا كنحاول نفتح الثوب بهذه الطريقه هذه، كنفتح الثوب مزيان. كتقادوا الثوب على هذا الشكل هذا. ودابا غادي نديرو الخياطه الثالثه. هذا هو التبطين كيفاش كيجي بهذه الطريقه هذه، وكيجي الظهر كيشوف مع التبطين. دائما ركزوا باش ما يجيكمش مقلوب. ملي كتقلبوا على هذا الشكل كيشوف على الظهر. كنتني واحد السنتيم ديال التبطين لداخل على هذا الشكل هذا. واللي ضروريه في هذا التبطين هي ان اي تبطين بغيتو ديروه كتوقفوا دابا في الوسط. هذه مهمه
ان خصها تكون ميله على هذا الشكل هذا، ميله في هذا الشكل هذا باش كيجيكم التبطين مزيان. وفي الوسط كنحاولوا نتنيو في الوسط باش كتجينا مقاده الخياطات في الوسط باش يجيكم بحال المثلث على هذا الشكل هذا. كتحاولوا تقادوه مزيان بهذه الطريقه هذه. دائما في القناه كتحاولوا توقفوا الابره، عاد كتخيطوا كتوقفوا الابره، عاد كدوروا بهذا الشكل هذا ديال القناه. اي قنت بغيتو تخدموه حاولوا توقفوا الابره، عاد دوروا كتخيطوا على هذا الشكل هذا. كيجي ساهل، تبعوا غير الطريقه ويجيكم ساهل كيفاش تبقاو تصايبوا التبطين اي بياسه على هذا الشكل هذا. دابا كيجي بهذا الشكل هذا. ودابا بعد ما خيطتو كنمشي كنقادو على هذا الشكل هذا في الوسط، وكنمشي باش نقطع التبطين اللي عندي زايد. كنقطع نيشان على الفتيحه. ودابا كندير واحد التقطيعه في الفتيحه، ودابا كندير واحد التقطيعه في الوسط ديال الكاب باش من كنجي نلصق القب خصها تجيني في الخياطه. دير تقطيعه ولا ديري طراساج اللي بغيتي. ودابا غادا نمشيو نوجدو القب، غادا نخيطوه كيكون على هذا الشكل هذا، متني بهذا الشكل هذا. دابا كنتني التنيه الاولى، التنيه الثانيه على هذا الشكل هذا. كندير واحد الخياطه، كنشد سنتيم. حاولوا تقادوا الثوب مزيان، كنخيطوا سنتيم ديالنا. هاد الثوب البازار ضروري خصكم تشدوا سنتيم على سنتيم، لان الثوب من كيتصبن مخصوش يكون ما شادش سنتيم ديالك مقاد باش ما يتفتحلكش في الخياطه. دابا بعد ما ساليت الخياطه الاولى ديال القب غنمشيو دابا نديرو الخياطه الثانيه، نكفو القب. دائما كنديرو التكفيفه الظهر مع الظهر، التنيه اللي كنتني كتكون كتشوف مع الظهر، الخياطه مقابله مع الخياطه. هاد الخياطه اللي كندير دابا كانتني التنيه الاولى والثانيه، ضروري الخياطه كتشوف مع الخياطه اللي خيطت في الاول ديال القب باش ما يجيكمش مقلوب. كندور معاه كامل سنتيم ديالي د الخياطه. كتقادو الثوب على هذا الشكل هذا. غير تبعوا الطريقه كيجي ساهل، ساهل بزاف وزوين. هاد الطريقه كتجي القب ساهله. دابا بعد ما ساليت التكفيفه غنمشي نقطع هذاك اللي كيكون شايط، كنحيدو على هذا الشكل هذا باش يجيني مقاد نيشان. كيجي بهذه الطريقه هذه ساهل. دابا كنحط الوجه كيكون الفوق. ودابا غادا نمشيو نجيبو الكاب ديالنا باش نلصقو القب على هذا الشكل هذا، تا هو خصو يكون الوجه الفوق. ودابا ملي غادا نبدا نخيط
القب كيكون له جهه الفوق، والكاب تا هو كيكون له جهه الفوق. ودابا غادا نخليو هنايا في القب سنتيم ونص، وفي الكاب كنخليو سنتيم، لان كنوليو نعاودو الخياطه. دابا كنحاول هذيك التقطيعه اللي درت كنحاول نجيبها في النص ديال الخياطه ديال القب باش كتجينا مقاده. كنوقف في الوسط ديال الخياطه ديال القب، كنحاول نقاد مزيان باش يجيني العبار مزيان. كنستمر على هاد الطريقه. دائما القب كيكون كتخلي سنتيم ونص، لان كنوليو نثنيو المره الثانيه هذه الخياطه الاولى على هذا الشكل هذا. دابا ضروري نتقادو مزيان باش ما تجيكمش الزياده، يجي مقاد على هذا الشكل هذا. من هنا ما تجيش الزياده خارجه. بعد ما ساليت دابا الخياطه الاولى غنمشي ندير الخياطه الثانيه. كنفتح الثوب بهذه الطريقه هذه، كنتني الثانيه الاولى والثانيه كنحاول نديرها بحال لي مثلث على هذا الشكل هذا. ودابا كنحاول نخيط خياطه باش تجينا بدون يسورجي. هاد الخياطه دائما كنوريها لكم في فيديوهات السابقين. كديروا هاد الشكل هذا كتنيوها كتجيكم ساهله، لان عندنا القب كنخلي سنتيم ونص. ملي كنتني بهاد الشكل هذا كتجيني ساهله. كتحاولوا تفتحوا الثوب مزيان باش كتجيكم الخياطه مزيانه. كنوقف في الوسط وكنستمر بهذه الطريقه حتى كنكمل. ودابا نفس الطريقه اللي كندير في الاول كندير في الثاني. كنتني الثانيه الاولى والثانيه كنديرها بحال المثلث باش ما تجينيش خارجه على برا. كتحاولوا تقادوها مزيان عاد كتخيطوا. ودابا انا ساليت الكاب بالخياطه، كيجي على هذا الشكل، كيجي زوين بزاف. حاولوا تتبعوا غير الطريقه اللي عطيتكم، طريقه سهله. كنتمنى يعجبكم الفيديو، واللي عنده شي سؤال كتبوا لي في الكومنتير.